ازيك شباب، معاكم حلقة جديدة مع رائد. النهاردة سمعكم اغنية غسالة بتمشى في الزمن. عارف الاغنية دي؟ لو انت متعرفهاش اتفرج بس على الفيديو ده، مش تنسى تصلي على النبي عليه الصلاة والسلام، دوس لايك واشتراك في القناة، قصدي سبسكرايب، وابعتوا لاصحابك. ايوه يلا بينا نشغل الاغنية. عايزك صوتك لو عايز تسمع. سامع؟ انت سامع؟ قولي تعليقات. بتمشى في الزمن محشي طاقة، وعندي أمل عبقري ومثير للجدل، راسي رافع على السما. بتمشى في الزمن محشي طاقة، وعندي أمل عبقري ومثير للجدل، راسي رافع على السما. بتوديني وتجيبني دارة الغسالة، بتشتت وأفكاري بتصارعني كالعادة. هنحل وهننفذ انا جوه الآلة، صاحبي الوحدة قتالة دماغي طفل وراجل عجوز، عندي شجاعة صارع النوم، مرتبط حبي والهدوء، مرشتني ما مرشتش الهدوم، غسلتني الدنيا بالدموع، نقشت سخن عالصوت وحموم اللي تكسر لي الضلوع، طريقنا صعب وبلا رجوع. توديني وتجيبني دارة الغسالة، بتشتت وافكاري بتصارعني كالعادة. هنحل وهننفذ انا جوه الآلة، صاحبي الوحدة قتالة. بتمشى في الزمن محشي طاقة، وعندي امل عبقري ومثير للجدل، راسي رافع على السما. بتمشى في الزمن محشي طاقة، وعندي امل عبقري ومثير للجدل، راسي رافع على السما. تغسل تمرش مسيحية مش من شاكي دبنا زميلي، كل ده بجد تغسلنا وتمرش مسيحية مش ومن هواكي دبنا زميلي، كل ده بجد كل دي فعل كل ده بجرب، رجعي لي بجد انا زمان انا بحرك، اخوات زمان بتتعني مش بتمرد، مش بتطبطب ولا تدلع ولا ترد، حقودين وشوش تبت ما يدورهاش الا لو في ايده كتابة. انا في المعمل سي بي دي يمكن انسى، بتمشى في الزمن لما بزهق، توديني وتجيبني دارة الغسالة، بتشتت وافكاري طاراني كالعادة. هنحل وهننفذ انا جوه الآلة، صاحبي الوحدة قتالة. انا كده شباب استنى شباب، انا كده شباب سبت لكم الاغنيه لحد اخرها بقى. ما تنسوش تصلوا على تصلوا على سيدنا محمد على سامحوني الحته دي بس.